عملت تطبيق بجيميناي بالذكاء الاصطناعي. كان فكرته ان انا ابعت له الفيديو ويحلل الفيديو ويقول لي نقاط الضعف والقوه، والنتيجه ابهرتني جدا. 184 الف مشاهده في وقت قياسي، وكمان الفيديو جاب 2900 متابع غير الرسائل. الاداه دي كنز حرفيا، وقررت اني لازم اشارك معاكم الطريقه عشان تعملوا زيها بالظبط وتستفادوا. طبعا ده تحديث من جوجل جيميناي. انا شرحت قبل كده، ودي كانت فكره متابع قال لي انا عاوز اعمل جيم بالفكره دي، وانا بدات انفذها وطلعت احترافيه. وبالفعل نزلت الفيديو والتفاعل كان خيالي، بس للاسف وقعت في غلط ساذج خلاني اندم. هقول لكم في خلال الفيديو ايه الغلط اللي انا عملته، ويا ترى انتوا وقعتوا في نفس المشكله ولا لا. تابعوا معايا الفيديو وخلينا نشوف تحديثات جوجل اللي مش بتخلص. طيب عشان اكون صادق معاكم، خلينا نشوف ده الحساب بتاعي على التيك توك لسه عامله. 103 ألف مشاهدة للفيديو ده، 3198 لايك، 618 تعليق. غير الفيديوهات التانية دي كانت التجربة على الفيديو ده. هقول لكم أنا عملت إيه ويلا بينا نبدأ. هسيب لكم كل الروابط في أول تعليق. ده تحديث جوجل اسمه جيمس. التحديث ده بيتيح لك اللي أنت تنشئ تطبيقات مصغرة لأي فكرة في خيالك، أي حاجة تخطر على بالك. يعني أنا قبل كده أنشأت منه زي تحليل الفيديوهات، انشأنا منه مصمم انفوجرافيك يعمل صور انفوجرافيك والسبورة البيضاء يعمل لي الصور بتاعتها. عملت منه خبير تسويق، تديله المنتج ويسوق لك ويقول لك هتدفع كام وتصرف كام. عملت منه حاجات كتيرة جدا وبصراحة أبهرني، فكنت لازم أشارك معاكم الطريقة عشان تجربوها معايا. أول حاجة هنا في الجيمس تقدر بقى تختار، هنا عندك تجربة تقدر تعمل أي حاجة منها، دي بتاع جوجل. يعني تقدر تنشئ كتب مصورة للأطفال أو للأولاد الصغيرين، وطبعا دي اتكلمت عنها. ملهم الافكار يديك افكار. خلينا ندوس على الجيم وايه الجديد فيه وايه التحديثات الجديده اللي اتعملت. اول حاجه هنا التسميه، انت عاوز تسميه ايه الجيم اللي انت او التطبيق اللي انت عاوز تنشئه. فانا قلت له مثلا يحلل محتوى بتاع منصات التواصل الاجتماعي وعشان يديني الخلاصه. هنا الوصف برضه هكتب له نفس الوصف. هنا بقى المميز اللي انت دلوقتي مش محتاج تدخل على شات جي بي تي عشان تقول له اكتب لي برومت او قول لي انا اعمل ايه عشان اكتبه في الخانه بتاعه التعليمات. طيب هعمل ايه دلوقتي؟ هديله نفس الجمله دي، انت محلل محتوى احترافي لمنصات التواصل، وباجي اعمل هنا استخدم التحسين او اعاده صياغه للتعليمات عشان يكتب تعليمات احترافيه. ادوس عليها كده، خلال ثواني بيبدا يعمل لي التعليمات بتاعه الجيم. تقدر طبعا هنا تغير الاسم اللي انت عاوزه او الحاجه اللي انت عاوزها. طبعا هنا اداني تعليمات، طبعا ما عجبتنيش اقدر برضه اعمل تاني تحسين. اهو عمل تحسين. دي كل التعليمات اللي اعملها لي. كمان هنا تقدر تختار الاداة اللي هتعملها، هتستخدم ايه. لو انت طالب او بتعمل ابحاث او عاوز تجيب مصادر موثوق منها، فخليك في الديب سيرش. الديب سيرش هيبدأ يبحث عن المصادر اللي جوه جوجل او جيميل او درايف او داخل الشات. تمام. هنا كمان تقدر تختار لو انت عاوز تعمل تطبيق لانشاء صورة مصغرة، هتدوس انشاء صور وتعمل جيم او تطبيق ينشئ لك صور مصغره. عاوز كمان جيم ينشئ لك فيديوهات، هتدوس انشاء الفيديوهات. ودي برضو ممكن اعملها معاكم لو حابين في فيديو جاي ان شاء الله. وطبعا في هنا كانفاس لو عاوز تعمل تطبيقات او اكواد. طب خليني هنا هخليه زي ما هو كده، مش هختار اداة لان انا كده كده هديله الفيديو وهو هيحلله بس. هنا تقدر تختار بقى قاعدة معرفية knowledge. قاعدة معرفية تعليمات اللي بتديها له وهيمشي من خلالها. تقدر بقى تعمل له ملفات، تقدر تضيف ملفات من درايف، تقدر تضيف له صور جوجل. طبعا تقدر تدي له اكواد برمجيه يعني هيستعين بيها. كمان تقدر تربطه بالنوت بوك ال ام لو هتحمل فيديوهات حجمها كبير اكتر من 50 ميجا وتعمل لها اشاره هنا وانت بتحلل. هقول لك هنشوف ده كله مع بعضنا. هبدا هنا ادوس حفظ. هنا قال لي تم انشاء الجيم والتطبيق انشاته. جميل. ايه المطلوب مني دلوقتي؟ انا قلت له ان انا هحمل له فيديو والفيديو هيحلله، ومن خلال الفيديو اللي هيحلله هيبدأ يعمل لي عليه فيديو الشورت. طب هوريك انا عملت ايه برضه عشان برضه ايه يكون المصدر موثوق وكل حاجه قدامكم. طبعا انا دخلت في وقتها على قناتي على اليوتيوب وكنت عامل فيديو، بس كنت عاوز انشره على التيك توك. كنت عاوز اجرب انا لو نشرت على التيك توك يا ترى حد يعرفني ولا لا، وكانت النتيجه جميله. فكان هو الفيديو ده، فعملت كده. او اي فيديو في خيالك سواء على الكمبيوتر او انت صورته وعاوز تحلله، مش شرط فيديو من على اليوتيوب، فيديو انت صورته عاوز تشوف نقاط الضعف بتاعته او نقاط القوة او كل حاجة داخل الفيديو. فعملت نسخ للفيديو ده اللي هو انا نشرته على تيك توك عشان يختصروا لي. طبعا الفيديو هناك طويل على اليوتيوب فمش هينفع انزله كان على التيك توك، فهبدا اديه الرابط هنا وبس كده. يعني ممكن كمان احمل له ملفات او اختار اي حاجه من دول.
بس انا مش هعمل اي حاجه. وطبعا هنا اختار وضع البرو وهبدا ادوس ارسال. اتفرجوا على الجمال، انا مش هعمل اي حاجه ولا هقول له اي شيء. اتفرجوا هو التعليمات عنده وخلاص. تعرف هو بيعمل ايه دلوقتي؟ هو بيتفرج على الفيديو وبيقول لي الفيديو عامل ايه، يعني وضعه ايه، وهيبدا يختصر ويحلله لي عشان يعمل لي سكريبت كويس. وعاوزك تقول لي في التعليقات ايه الفكره او الجيم اللي انت عاوز تعمله، يمكن نطلع بفكره حلوه زي اللي عملناها النهارده وتفيد غيرك وكمان تكسب علينا ثواب. لو وصلت لحد هنا ما تنساش الاشتراك واللايك الجميل بتاعك. خلال ثواني حل الفيديو وقلل فكره الفيديو بتقول ايه والمشاعر المسيطره في الفيديو: الاكتشاف، الحماس، السهوله، الرضا عن النتيجه النهائيه. وطبعا قال لي الاسلوب تقديمي تعليمي توتوريال مباشر وسريع وعملي. المهم الجمهور المستهدف، قال لي صناع محتوى والمعلمون وعشاق ادوات الاي اي المجانيه. طبعا هنا بقى السكريبت، شايفين السيناريو المقترح، عنوان الفيديو المقترح. هنا لو بصيت هتلاقي اني كتب لي السكريبت. شوف كاتبين بتحلم تعمل فيديوهات الوايت بورد الاحترافيه دي ومجاني تماما، ركز معايا عشان اللي جاي ده كنز. طبعا هنا بص كل مده كمان كاتب لي مده كل جمله قد ايه، هنا 5 ثواني. وهنا البرومت او الوصف بتاع المشهد، لو انت بص هنا ده المشهد، شكل المشهد ايه. يعني لانه ممكن تولد له فيديو بالذكاء الاصطناعي، يعني لو خدت ده اول مشهد ممكن اخده كوبي واولد بيه مشهد دلوقتي. طبعا هنا بقى بيقول لي انسى البرامج المعقده والاشتراكات الغاليه. المهم هنا بقى بيبدا ايه يقول لي كل حاجه، وكمان بيبدا يديني نصيحه كتكنو فلاش. بيقول استخدم موسيقى خلفيه من نوع كذا وكذا وهاديه لزياده وتيره الفيديو وكده. طيب انت متخيل هو كمان بيديك وصف الفيديو. طيب هقول لك انا على حاجه، انا هاخد اول حاجه ده الفيديو اللي هو عمله، هدخل برضه على جيميناي محادثه جديده وهدوس هنا وهدوس انشاء فيديو. وطبعا هديله البرومت اللي اداهولي بتاع اول مشهد، هبدا ادوس ارسال. طبعا تقدروا تستخدموا الام ارينا بشكل مجاني. هيبدا دلوقتي ينشئ الفيديو، هنشوف مع بعض يا ترى هو فعلا قدر ينشئ المشهد زي ما وصفه لي. طيب انتوا دلوقتي مستنين الغلطه اللي انا عملتها وخلتني اتضايقت جدا وما رضيتش على النتيجه. الغلطه اللي انا عملتها زي ما انتم شايفين هنا في 618 تعليق. انا قلت لهم في اخر الفيديو سيبوا لي تعليق بكلمه برومت او تكنو فلاش وانا هسيب لكم الرابط. انا تخيلت انه ممكن يعلق 10 افراد 15 واحد، اتفاجئت ان اتعلق 618 واحد. فما قدرتش ارد على كل التعليقات. طبعا انتوا عارفين التيك توك ما بيدعمش موضوع الروابط، فاضطريت ابعت لهم رسائل، مش لكله طبعا عشان كتير جدا، يعني في 618 تعليق في حوالي 500 رساله متعلقين. طبعا بعت لمعظمهم وسبت الروابط بقى في اول تعليق التعليقات على التيك توك. يعني قلت بقى اكيد يعني اللي هيعلق هشوف بقيه الناس اللي انا مرد عليهم. فقلت بعد كده انا بعد كده هديهم الخلاصه على طول. فجيت الفيديو اللي بعده، يعني زي ما انتم شايفين اللي هو بتاع ازاي تعمل اغاني، قلت لهم الموقع او الحاجه اللي هتدخلوا تعملوها عليها اهو. الفيديو الثاني اهو 8 تعليقات انتوا متخيلين 15,000 مشاهده بس. اعتقد برضو يعني لما بتظهر تعليقات كتير على الفيديو او تقول لهم سيبوا تعليق، الموضوع ده بيخلي الخوارزميات بتاعت تيك توك او يوتيوب او اي منصة تفهم ان الفيديو عليه اقبال والناس حباه، فبيبدأ ينشروا اكتر. برضو دي في معلومة ليكم انتوا. فطبعا انا مش هستخدم الاستراتيجية دي كتير اللي انا اقول لهم الرابط اكتبوا لي برومت او كده، لان الموضوع ده اكيد هيضايق ناس كتير. فانا ممكن استخدمه كل 10 فيديوهات 15 فيديو ممكن اقول لهم سيبوا لي كلمه تعليق او كده. انما بقيت الفيديوهات اللي اشرحها ان شاء الله لو عايزين تتابعونا على تيك توك هتلاقوا برضه سايب لكم الروابط، وعلى انستجرام انا بدات انشر على جميع منصات التواصل. فعشان ما اضايقش الناس او اضايق المتابع اللي بيتفرج عليا او عاوز ياخد معلومه بدل ما ادخله على 500 حاجه، فانا هبدا اديله الخلاصه على طول والارزاق على الله مش مشكله بقى. طبعا اهو خلص هنا، خلص الفيديو اتفرجوا كده. طبعا انا كتمت الصوت. طبعا هنا بيقول لي دي المقدمه، المفروض تبين ان انت بترسم السبوره البيضاء في الاول المقطع عشان توريه، وده فعلا اللي انا عملته في الفيديو عشان كده انتشر. طيب انا هسيب لكم رابط الجيم ده عشان لو عايزين برضو تدخلوا عليه وهتحملوا مثلا ليه فيديوهات او روابط او اي شيء من هنا. طبعا الفيديو بتاعه بياخره 50 ميجا، تضغط الفيديو اللي انت هتحمله له. طبعا هو بيشوف الفيديو بيحلله عشان تبقوا عارفين النقطه دي. طبعا تقدر تنشئ اي حاجه زي ما قلت لكم. والى اللقاء في فيديو جديد ومع السلامه.